خويا السلام عليكم. في هذا الفيديو اليوم جيت نشارك معكم واحد المعلومه اولا معلومات. هي بون ان واحد الكيت ديال الباسا غادي دوز في بوان انفيزيبل. بوان انفيزيبل راه كتعرفوا، يعني الطويه ديال البوان انفيزيبل هي ان بو ديليكات، يعني خاص باندا تستوى واحد الطويه اللي هي تقريبا كتستوى الانتيريور باش البوان انفيزيبل كتهز غير تشوب من الفوق وكتخيطو. البليه ديالها هي هادي، البليه ديالها كتبليه من هنايا ومن هنا بحال هكا، وعاد تتطوى كتوقف، وهادي كتوقف باش كتجي واقفه بحال هكا. غنوريكم الكيد، راه ديجا صوبت واحد الكيد راه غتشوفوه في السطوريات، كيد بحال هكا باش يتخيط غير من الفوق. ولكن ملي كيتخيط من الفوق بحال هكا مع الفيزلين دايز فيه، اللي هو الفيزلين اللي هو هذا غادي يفيكسي لنا الباسا. يعني ملي كيجي واحد الغلط كتبقى هاد الباسا هادي غليظه، جاتهم غليظه بزاف، يعني ما خدمت ليهمش ما صلحت ليهمش. دونك بما انهم جاتهم غليظه وما صلحت ليهمش، دونك كنا سوجيري اوتر سوليسيون دو بلياج، هي غنبليو هاد لو فلون حتى لانتيريور، وهاد لو فلون هذا خصو يتطوى فوق منه، ولكن ما تجيش الملاقيه بحال هكا. دونك كان خاص هذا يتطوى بحال هكا باش تجي الباسا بحال هكا، وغيدوز فيها الفيزلين. دونك صوبنا هاد الكيد هذا اللي هو هذا، كما كتلاحظوا في لاصورتي ديالو، يعني ان لابون هاد لا بروميير بوند كتطوى حتى لداخل، ولا دوزيام بوند كتطلع من الفوق، ولكن كتبلي لها الحرف ديالها اللي هو الجنب ديالها باش تمشي في الوسط ديالها سميتو. اللي غادي ندير فيه التوب، وغادي تلاحظوا البلياج كي داير، البلياج ديالو غادي يكون البلياج ديالو غادي يخرج بحال هكا. البلياج ديالو حيت هاد لو فلون هذا الفلون انفيريور غادي يدخل لداخل، وهاد لو فلون سوبيريور غادي تستوى، ولكن غيكون ناقص عليه باش البوان فيزيبل غتخيطو غتخرج الباسا بحال هكا. وهذا غيدوز فيه فيزلين، فيزلين درنا له ان باساج بوحدو لحنا شويه لهنايا للجنب باش الفيزلين يجي انسيري في الوسط ديال التحتاني. شويه كتكون صعوبه في الاول باش تدخل الفيزلين، الفيزلين كما كتلاحظوا ضرب شويه على اليسار لهنايا باش يوقف لنا هاد الباسا هادي. غادي نقطع هنايا باش يبان لكم الطويه كي دايره والفيزلين كي داير في وسطها. باش ملي كتخيط في بوان فيزيبل كتجي الباسا عامره بحال هكا، وما كتجيش غليظه بزاف، هاد الكيد هذا راه ديجا غتشوفوا التصاور ديال لوطر اللي صايبنا مع واحد لو سيبور ادابتي للبوان انفيزيبل، غير ادابتاسيون. وهذا المعاوده ديال الكيد، يعني هاد الكيد هذا درنا له غير سيبور اغوش على حساب السيبور اللي ديجا صايبنا. دونك هذا غيتفيكسا بلاصه الكيد الاخر. ديجا التصويره كما كتلاحظوا الكيد راه مسيبورتي على اليسار افيك دو فيس دو فيكساسيون، جوج لي فيس دو فيكساسيون باش يخرج بحال هكا. هاد الكيد هذا نورمالمون نقدروا نخدموه حتى في بيكوز، افيك بيل بيش ديال سور بيكاج. avec un pied de biche de surpiquage باش نسيربليكيو الفلون سوبيريور
نديرو سيربيكاج سور لو فلون سوبيريور ونخدموه في بيكوز. ولكن هاد لو سيبور هذا كان خاصو يولي على اليمين وماشي من هاد النوع هذا، غادي يكون فيه ادروات اغوش افون اريير باش يخدم لينا في بيكوز. ولكن غير هو الا كانت بيكوز دوبل اونطرينمون غيكون حسن على حساب التيراج، لان شويه في التيراج ديالو شويه قاصح لان التوب واقف وفيه فيزلين، يعني غيكون شويه في التيراج شويه قاصح، ماشي بحال في بيكوز نورمال. بيكوز نورمال ما عرفتش اكزاكتومون واش تيري او ما تيريش، ولكن جو بريفير تكون بيكوز دوبل اونطرينمون وسبا دو سيربيكاج باش يجي البور باين مخيط بحال هكا. في البيكوز غادي تجي الخياطه باينه في الظهر ديال سميتو، الخياطه باينه هنايا في الظهر هنا في الوسط. دونك داكشي علاش في البوان انفيزي خدمو في البوان انفيزيبل باش هاد الخياطه ديال هنايا ما تجيش باينه، تكون الخياطه غير من الفوق، غير من الفوق ديالو. بالنسبه لي ميزور هاد الكيد هذا راه ديال 30 باندا، هادي ديال 3 سنتيمتر 3 سنتيمتر، وهذا الفيزلين هذا راه فيه غير 20 مليمتر يعني 2 سنتيمتر. كنتمنى نكون فتكم شي حاجه بشي معلومه، وكنشكركم على المتابعه، وما تنساوناش تابوناو في لاشين ديالنا، وما تنساوناش بلي جيم ودي كومونتير ودي كيسيون الى عندكم، ومرحبا في اي لحظه.